متابعي قناة فامارس تي في، مرحبا بكم معي في فيديو جديد. قال الفنان رؤوف ماهر أنه رفض أن يقدم أغنية جديدة بعد فاجعة جرجيس لأنه لم يتمكن من ذلك لصعوبة الموقف والحزن الذي مر به. ورد رؤوف ماهر بقوة على الإعلامية مايا القصوري، وذلك بسبب تصريحات هذه الأخيرة بعدم تضامنها مع أهالي جرجيس بعد فاجعة غرق المركب. وعلق مستنكرا: إن شاء الله الحراقة ربي يرحمهم، راهو ربي يعلم بحالهم. السيدة هذه نقول لها تعرف أنت من جرجيس، راهو جرجيس يسلم رجالها والبحارة وولادها، غادي الناس اللي لوجت. وأضاف: انت تعرفي على جرجيس؟ برا امشي الى اوروبا تلقاهم الكل ناجحين غاديكا، والام الجرجيسيه ولا التونسية. انت بالذات يلزمك ما تحطيش روحك بيناتهم، تحكي بالفرنسي برشا عاد. برا امشي شوفي الناس اللي تدفع فيزاوات وما يرجعوا لهمش فلوسهم، هما هي جرجيس قاعدين للتعاطف نتاع واحدة كيما هذه. واردف: هي قالت ما نتعاطفش مع اهالي جرجيس، هل يمشي في بالها انه اهالي جرجيس يستناو في التعاطف نتاع السيدة هذه؟ وانت عزيزي المشاهد ما تنساش الاشتراك في القناة باش يوصلك كل جديد.